بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أمسينا وأمسى الملك لله. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك إنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم كل من أوصانا واستوصانا اللهم بلغ المقاصد فيما يرضيك يا رب العالمين. اللهم وعد الجميع زيارة بيتك الحرام يا الله. اللهم وعد الجميع بالحج والعمرة يا رب العالمين. اللهم أعط كل سائل سؤله يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم اعتق رقابنا من النار يا الله. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار يا رب العالمين. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة والجماعة توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بالصالحات من أعمالنا يا الله. اللهم إنا نسألك من كل شيء سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شيء استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بالصالحات من أعمالنا يا الله واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر.
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ربنا يعدكم جميعا إن شاء الله زيارة بيت الله الحرام ومدينة المصطفى عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.